مالو؟ شكون هو؟ واش وصل الوقت؟ ياك الطبيب كان لينا مازال سيمانه على الموعد. واش هادشي بيد الطبيعة بوشعيب؟ هذاك راه امر الله. نوجا سقط وبركة لي من كثرة الهضره. اي كرشي كتقطع. وخا ال sac، فين هو ال sac؟ واش ال sac الكحل ولا الازرق؟ واش ندير فيه البيجامه الخروج ولا الدار؟ مالك تالفه بوشعيب؟ ال sac راه واجد حدا الباب مغطي بالزيف. نوض هزو وهزني معاك قبل ما نولديك هنا فوق الزدادر. خصني نزيد شي حوايج، هادي تنفعها يلا برد الحال، هذا نسليوها بيه في الطريق. يلا نجات نوضي. اويلي التليفون فين درتو؟ فين هي النمرة ديال مول الطاكسي؟ فين؟ النمرة راها مقيده عندك فوق الثلاجة بوشعيب. الله يعطيك الستر، حرك معايا هذوك الرجلين، راه الوجع عصرني وسخفني. هي هادي نعيط ليه، كان ليا دقيقة راه واقف حد الباب. يلا نجات زيدي وكا عفاك، جي الركاب شنو اليوم بين حسبيهم بالخلعه. شيفور عفاف زير معنا شويه. نجات تنفسي، ديري بحال هكا. شيخ زير عفاك ما تزيريش دابا، صبري غير نوصلوا ل chantier كبير. وبوشعيب واش انا اللي فيا الوجع ولا انت؟ علاش كتهضري هكا؟ سكتنا الله يرحم الوالدين، راه هاد الهضرة ديالك غتولدني قبل ما نوصلوا. صافي سكتوا على خاطركم. الوجع وراه قلبي غادي يوقف. نجات مبروك علينا مسبقا، ولكن صبري. واش شيفور عفاك سيري، الموتور ديالك مالو ثقيل وميت. واش وقت التقالد؟ وصلنا قريب، يلا بسرعة. يا ربي صبرني مع هاد الراجل، بغى يطير بينا دغيا بحال الا هو نيت اللي شادو الوجع والزحمه. شنو كتهضري؟ انا غير باغي نوصل بسرعة، خلاتك راه الزحمة كثيرة. ال secteur ممنوع مسيو بوشعيب، ثبت هنا في ال couloir. واخا لا لا عفاك لا ولا فين جات الطبيعة. يا ربي تدوز الامور على خير، يا ربي تحفظ لي نجاة. اويلي هذه غوتان جات، يا ربي السلام. واش شي حاجة؟ واش دخل معاهم؟ لا لا ما قدش نكلس الارض، خصني نبقى واقف ونتحرك باش هاد الركابي يفهموا راسهم ويجمعوا معايا الوقفة. ولا الفرمليه عفاك قول لي واش هذه غوتان جات مرتي؟ واش لاباس عليها؟ واش عاونتوها؟ واش انت هو راجل نجاة؟ والسي تبت معانا راه عاد دخلت دابا. عاد كيديروا لي الفحص الاول، مازال ما كاين والو. كيفاش ما كاين والو؟ الاله والغوته اللي زلت ال couloir ديال من راه بحال يلا كتحارب مع السبع لداخل. سير هذه مسؤوليتي، خليني ندخل. عفاك واش غتصبري في بلاصتي؟ واش ندخل داخل نزحم معاها؟ نعرف كيفاش ندير نساعدها، راه قريت عليها في الانترنيت. طيب خلاص خلينا نمشيو. تدخل تزحم معاها واش غتولد في بلاصتها؟ اكلت الارض مسيو وبركة من الهضرة بزاف وخلينا نخدموا. والسي بوشعيب واش باغي ترول لينا السبيطار؟ تبت مع الله يرحم الوالدين، بارك من الدق على الباب، راه كاين عيالات اخرين لداخل محتاجين الراحة وحالتهم صعيبة، كاين عيالات كيقولوا في اللضا اصاحبي كتكمش هنا ودعي معاه فوقار ولا غنروجك سنة برا الزنقة مع هاد الليل. ما كتحسش راه مرتي هذيك اللي كتقطع لداخل هاني كلس، غير ما تخرجنيش البرد، راه ركابي اصلا فاشلين بلا برد. اويلي واش هذه جات ولا شي معزة؟ الصوت تبدل عليها. يا ربي تفكوا حيله على خير، يا ربي الا كتسمي جالي سمي بوشيب صغير، ولا كانت سميه اللي بغيت تسميها خديجة سميها عويشه، غير خرجوهم لينا سالمين غانمين. نعم دكتور قول لي عفاك نجات بخير، ال bébé بخير، واش توأم واش ولد واش بنت؟ مبروك السي بوشعيب.